كريم الغربي، الكرهبة الغربي، كرهبة بلا موتور يدزوا فيها. كريم الغربي ما ينجمش يضحكني كي نبدا رابح مليار de Promosport، ريتها رابح مليار de Promosport وكريم الغربي قدامي ما نضحكش. وقت البارح كيف كيف عاود طلع كريم الغربي ودرا شنية وكرهبة، ما يعرفش لي انا نشد ندرع له خواطره. كان نركز معاه برك كل يوم راني لا توفيق الغربي لا نتحدى اي واحد من الجمهور والبلاتو اللي قاعد يعطيني دور ناجح خدمة توفيق الغربي ولا حاجة ناجحة عملها في حياته. هاني ساكت، واجهني انت شو عملت؟ ما عملت حتى شيء، كرهبة من غير moteur، carrière هذه الكل اللي حكاية فارغة في 5 سنين كرهبة من غير موتور. نجم ان شاء الله في عوام اخرى نعملوا الموتور. انت كان نشوفوا انت شنية نلقاو بوجيات نتاع كرهبة، نلقاو هكا اللي طلع شباك هذيك تبدلت ولات هكا، هذيك اللي ولات هكا تبدلت. تحكي على نبدلوا باللقب، قال نبدلوا باللقب. انا يا هو انا مانيش نبدل لقب، الحمد لله ناجح. انا ندخل بالالاف، بال 15000، بالملايين vues، عباد تحبني الحمد لله يا ربي. كادوريم اللقب نتاعو الغربي كيف كيف ناجح، عفيف الغربي لقبها الغربي كيف كيف ناجح. الوحيد فاش طيحت خشم الغربي في التراب هو انت بدل لقبك.